امبارح كانت ليلة زملكاوية بامتياز بعد فوز الفارس الأبيض بالقمة 127 على الغريم التقليدي النادي الأهلي بهدفين مقابل هدف. اللقاء كان فيه ندية كبيرة، تكافؤ بين الفريقين لحد نهاية اللقاء اللي حسمها الزمالك في الثواني الأخيرة. التنافس بين الناديين مستمر النهارده برضو، لكن في كرة اليد في نهائي السوبر الأفريقي المقام في مدينة وهران الجزائرية، واللي هيكسب من الأهلي أو الزمالك هيلعب في كأس العالم للأندية الأندية السوبر جلوب. تعالوا نعرف أكتر عن استعدادات الفريقين دول مع بعض. مع بعض بقى كده، خلينا نشوف الاستعدادات أنا وأنتي. مع بعض. طيب قولي لي بقى، يعني امبارح لما اتفرجنا على الماتش أنا وأنتي، أنا شفت إن سيف الجزيري بجد بجد عمل أداء رائع جدا، يعني هو اللي شال الزمالك امبارح. فكان رأيك إيه؟ طب والأهلي أنت شفتي الأهلي أحمد عبد القادر الحمد لله جاب جول عشان يتقال بس إيه؟ بالظبط، برغم على فكرة يعني إحنا أنا شايفة إن الأهلي يعني كان مظلوم نوعا ما في حاجة، إن هو كان عنده غيابات قوية جدا وإصابات كتير. ياسر ابراهيم مش موجود، الشناوي مش موجود، شحات مش موجود، حد يعني في حد تاني كمان بيرسي، يعني الفريق تقريبا كله ما كانش ناس معانا فعلا من الناس الاقوياء اللي بتبقى شايله الفريق ما كانتش موجوده، فهو معذور نوعا ما. يعني احنا لازم نقول كده بالظبط. بس انت اهلاويه ولا زملكاويه؟ انت اهلاويه ولا زملكاويه؟ انا كل حلقه قولي انت الاول. انا اهلاويه وانا اهلاويه برضه الحقيقه. انا اصلا عشان حلقه اول امبارح برضه دينا قالت لي، فقلت لها هنقول الميول بتاعتنا وبتاع، فقلت لها انا اهلاويه بس ليه لا الزمالك يكسب. بصي انا ما بزعلش يعني على فكره، انا ما بزعلش ليه لا يكسب مره من نفسه ياسمين برضو. لا عيب بقى، ده الزمالك بقاله فتره طويله يعني اون فاير خالص يعني. لا والله دايما بتوفيق كده، ونتمنى للفريقين الحقيقه التوفيق، وحتى في كره اليد ان شاء الله يعني يحققوا بالظبط. بس المره دي الاهلي يكسب إن شاء الله. بقى يعني خلاص الاهلي يكسب مرة في كره ومرة. اليد ان شاء مرة الله مره ومره بالظبط. احنا دايما بنشجع الروح الرياضيه يعني. ايوه طبعا او هم يكسبوا في الدوري والاهلي يكسب في كاس العالم مثلا. أيوة عشان نبقى فاهم، عشان صح نبقى فاهم. يبقى كده كسبنا، هم كسبوا في حاجه واحنا كسبنا في حاجه، ما يبقاش يعني حد جه على حد، ونبقى كلنا المهم الاهلي يعمل حاجه وخلاص، نقول الاهلي او خلاص. صح كده.